الدرس ديالنا اليوم ان شاء الله هو لي ستركتور دو لونتربريز. غنشوف هاد الدرس لي ديفينيسيون ديال لا ستركتور، l'organigramme, les types de liaisons existant entre les organes de l'entreprise, les principaux facteurs de choix d'une structure et les différents types de structures. Alors, on va commencer avec les définitions. La structure décrit la façon dont les tâches sont réparties, la manière dont le pouvoir est exercé et les relations entre les divers éléments du système. C'est-à-dire, la structure كتوصف لنا الطريقة أو طريقة توزيع المهام والسلطة داخل الشركة أو المقاولة. également كتبين لنا الروابط اللي كتربط بين les différents systèmes, les différents éléments du système, c'est-à-dire les différents services ديال المقاولة. Chaque structure est représentée par un organigramme. L'organigramme, celui-ci fait apparaître le processus réel de l'exercice du pouvoir, la répartition des tâches, les liens formels entre les différents services. إلا جينا نشوفوا هذا التعريف تيرجعنا لنفس التعريف ديال لا ستركتور. هذا الأورغانيغرام تا هو كيبين لنا طريقة توزيع المهام والسلطة داخل الشركة أو المقاولة، الروابط الرسمية اللي كتربط بين لي ديفيرون سيرفيس أو لا لي زومبلويي. ان اورغانيغرام سي ان شيما أو ريبريزونطاسيون غرافيك، يعني واحد الخطاطة ولا واحد التمثيل مبياني اللي كيبين لنا لي زومبلويي ديال لونتربريز. حنا غادي نشوفوه باش نتعرفوا عليه مزيان في لي ديفيرون ستركتور، غادي نعاودو نشوفوه. اوكي دونك دوزيامون غنشوفوا لي تيب دو ليزون entre les organes peuvent être soit hiérarchiques, soit fonctionnelles, soit une liaison de conseil. On va commencer avec la liaison hiérarchique. C'est l'autorité d'une personne sur la totalité de l'activité d'une autre. La liaison fonctionnelle, autorité est limitée au domaine de spécialité. C'est-à-dire, هنا السلطة ديال لو شيف كتقتصر فقط على مجال التخصص ديالو. الا ما كانش هو متخصص في واحد المجال دونك il n'a pas le droit باش يعطي l'ordre لو سوبوردوني. لو سوبوردوني c'est-à-dire الشخص اللي انا كنحكم عليه داخل الشركة. اوكي نعطيكم مثال فونكسيونيل باش قبل ما نفوتوها. مثال لوطيل فيه سربايه وفيه مثلا لا كويزين، العمال اللي كاينين في لا كويزين عمال ديال السربايه، كاين لو شيف مثلا ديال السربايه وكاين لو شيف ديال لا كويزين. دونك لو شيف كويزيني ما عندوش الدروا باش يعطي واحد لوردر السربايه باسكو ماشي مجال التخصص ديالو. اوكي دونك il y a une liaison de conseil, c'est-à-dire il s'agit de spécialistes qui assistent un membre de la hiérarchie dans ses décisions. في المقاولة أو في الشركة تيكون عندنا بعض المرات خبراء اللي تيأسيستيو كيتعاونوا مع المدراء في لي ديسيزيون في اتخاذ القرارات. اوكي دونك ما تيأمروهمش ولكن كتكون بيناتهم واحد العلاقة ديال لو كونساي، يعني كنصحوهم باش يتخذوا هذا القرار او لا ما يديروش هذا القرار الى اخره. لي برينسيبو فاكتور دو شوا دون ستركتور من بينهم لا طاي، طريقة تنظيم واحد الشركة صغيرة أو مقاولة صغيرة ماشي بطبيعة الحال هي طريقة تنظيم واحد الشركة اللي هي كبيرة. مثلا شركة كتصاوب برودوي واحد ماشي هي شركة كتصاوب بزاف ديال لي برودوي، دونك طريقة التنظيم ديالها كتكون مختلفة. دونك لو دوزيام فاكتور سي لا تكنولوجي. لا تكنولوجي يعني لا ناتور ديال لا برودكسيون، كنهضروا بالضبط لا ناتور دو برودكسيون. دونك نوعيه الانتاج كتحدد لينا النوعيه ديال الستركتور اللي غادي نديرو في المقاوله. دونك لو troisième facteur c'est l'environnement. aussi l'environnement حتى هو كيحدد لينا النوعيه ديال لا ستركتور، سواء الا كانت عندنا facility ou difficulté de prévision, nombre de concurrents, technologie fixe ou changeante اكسيتيرا. كاع هاد العوامل اللي كاينين في الانفيرونمون كلهم تيأثروا لينا على نوعيه ديال لا ستركتور اللي غادي نختارو. ناخذ مثلا غير نومبر دو كونكورون. نومبر دو كونكورون سي واحد الشركه عندها بزاف ديال لي كونكورون في المارشي ديالها، يعني خاصها تحل فروع في جميع ديك البلايص او على حسب لا كاباسيتي ديالها بطبيعه الحال. هذوك البلايص باش تكون عندها
واحد البارت ديال المارشي. دونك الا كانت غادي تحل بزاف ديال الفروع، دونك خصها يكون عندها اون ستركتور ديفيزيونيل. حنا غادي نشوفوهم من بعد. دونك النوعيه ديال لا ستركتور كترتبط بلونفيرونمون، او لا لونفيرونمون كيحدد لينا نوعيه الستركتور اللي خاصنا نديرو لونتربريز ديالنا. Donc, quatrième facteur, c'est la formation des dirigeants. Dans les pays en voie de développement, la structure adoptée par l'entreprise est généralement très influencée par la formation des dirigeants, leur degré d'ouverture sur le monde environnant, et leur capacité de prévision et d'organisation. يعني تكوين ديال dirigeants أو لا موالين الشركه او لا لي زابورتور دو كابيتال اللي كنا شفنا من قبل، تيحدد لينا النوعيه ديال لا ستركتور اللي غادي نخدموا بها في الشركه. باغ اكزومبل اللي كان عندنا مثلا دي ديريجون تراديسيونيل هما كيميلوا بزاف لاعطاء الاوامر والسلطه، دونك غالبا ياخذوا مثلا ستركتور هيرارشيك. باغ كونطخ الا كان عندنا شي مدراء مثلا او لا زابورتور دو كابيتال بلي موديرن، يعني عندهم واحد لو دوغري دوفيرتور سيغ لو موند، غيميلوا بزاف باش ياخذوا بعين الاعتبار لي زافي او الاراء ديال لي كولابوراتور اللي خدامين معاهم في الشركه. دونك ملي كيكون عندنا بزاف ديال الاراء على وحده ديسيزيون كتكون عندنا اون بون ديسيزيون، كناخذوا اون بون ديسيزيون. اوكي، دونك غنمشيو نشوفوا لي ديفيرونت ستركتور دو لونتربريز. اول ستركتور هي ستركتور hiérarchique. عندنا 5. كاين ستركتور hiérarchique، لا ستركتور فونكسيونيل، لا ستركتور hiérarchico فونكسيونيل او ستاف اند لاين. نشوفوا بطبيعه الحال كل ستركتور غادي نشوفوا لي برينسيپ ديالها، غنشوفوا لورغانيغرام ديالها، وغنشوفوا لي زانكونفينيون اي لي زافونتاج دو شاك ستركتور. اوكي، دونك غادي نبداو بلا ستركتور hiérarchique. La structure elle repose sur 3 principes. Le premier principe est l'unité de commandement. Donc chaque élément du système ou de ce système relève d'un seul chef, lequel relève aussi d'un seul supérieur et ainsi de suite. La ligne d'autorité doit être directe entre le supérieur et le subordonné. L'autorité doit suivre une ligne droite. l'unité de commandement كنقصدوا بها كل واحد خدام في الشركه عنده شاف واحد، وهذا الشاف حتى هو عنده ان سول سوبيريور اي انسي دو سويت جوسكا مثلا ديريكسيون جينيرال، يعني ما يقدرش ياخذ الاوامر ديالو الا من الشاف ديريكت ديالو. دونك كيتبان لنا ان لا لين دوتوريتي دو ايتر ديريكت، يعني تمشي لينيير. اوكي، من الفوق لتحت او لا من الفوق لتحت او من تحت للفوق. مثلا من تحت للفوق شي واحد بغى يدوموندي شي حاجه من لو ديريكتور مثلا جينيرال، خاصو يدومونديها من لو شاف ديالو ديريكتومون، لو شاف ديالو خاصو يدومونديها من لو سوبيريور ديالو، وهكا حتى توصل لو ديريكتور جينيرال. دونك هادي اللي كنقصدو بها لا لين d'autorité doit être directe entre le supérieur et le subordonné. Le deuxième principe, c'est la délégation de l'autorité. C'est la transmission de l'autorité par un supérieur hiérarchique à un subordonné. Donc مثلا ديال السيرفيس، مثلا عطاكم امبلوي شاف كويزين الناس اللي دونك لورغانيغرام ديال هاد لونتربريز اللي كوم سوي. كيكون عندنا لو ديريكتور جينيرال او لا ديريكسيون جينيرال في الفوق، هي مثلا كتحكم في لا ديريكسيون كوميرسيال، لا ديريكسيون تكنيك، لا ديريكسيون ادمينستراتيف. ناخذ باغ اكزومبل هاد لا ديريكسيون تكنيك، دونك لي سو ديريكتور ديالها كاين الديريكتور دي زيتود ديال الديريكتور دي زون، لي شاف سيرفيس اللي كاينين من هاد تحت هاد لي ديريكتور دي زون هما لاتولي، اللي شاف اتولي تيستاج ولو شاف اتولي كونفيكسيون، هذه شركه ديال الخياطه. اوكي، دونك وكل واحد عنده دي زومبلويي خدامين في تحت الامره ديالهم. دونك لا لين دغوات هي اي اوامر خاصها تجي من لا دايريكسيون جينيرال، ما يجيش كان شي امر بغى يتقال لهاد لي زومبلويي ما كيجيش للدايريكسيون جينيرال كتقولها دايريكتومون لي زومبلويي، نو كتباسي مثلا لوردر للدايريكسيون تكنيك، لو دايريكسيون تكنيك تيباسي لوردر لا دايريكسيون ديزاين انسي دو سويت حتى يوصلوا هاد لي زومبلويي. دونك هذه اللي كنسميوها لا لين d'autorité droite.
OK. Donc chaque structure elle a des avantages et des inconvénients. Mais les avantages اللي كاينين في هاد la structure il est simple وفacile à mettre en place. C'est-à-dire سهلة وأي واحد ممكن يقوم بهاد الطريقة ديال العمل. La structure qui permet une communication entre les différents sous-systèmes. Donc كيف شفنا ممكن مثلا الأوامر تجي من la direction générale. Donc la communication il passe facilement. Donc الأوامر ممكن نعطيوها على تعطيها la direction générale تفرقها على les départements après les sous-directions etc. توصل les employés. OK donc كاينه واحد la communication entre هاد les éléments ديال donc les inconvénients كاينه risque de déformation de l'ordre donné. دونك ملي كيكون واحد الاوامر كتعطى من الديريكسيون جينيرال باش انها توصل حتى لهاد لي زومبلويي. نشوفوها دابا باش ان مثلا هاد لوردر تعطى من لا ديريكسيون جينيرال دونك لهاد الناس ديال لي زومبلويي خاصو يدوز من بزاف ديال لي نيفو. يعني خاصو يدوز من هاد النيفو ديال ديريكسيون تكنيك يعاود يدوز للنيفو ديال ديريكتور ديزين يدوز للنيفو اتوليي تيساج عاد باش يوصل هاد لي زومبلويي ديال اتوليي تيساج. اوكي دونك هادو كيتسموا دي نيفو. دونك الا كان شي امر غادي يوصلوا لو ديريكتور جينيرال لهاد لي زومبلويي اللي كاينين مثلا في هاد لاتوليي تيساج وسيرتو الا كان اورال يعني الا كان شفوي ممكن ما يوصلش كيف ما هو طالبو. يعني نتوما الهضره عرفتوها الا كانت تدوز من بزاف ديال لي نيفو مره يكون فيها شي حاجه ناقصه ولا شي حاجه زايده يعني ما غاديش توصل كيف ما هي ما غاديش توصل كيف ما هي. ميم شوز بالنسبه لهاد اللي يقدر يوصل ناقص او لا زايده فيه شي حاجه. اوكي هذا هو لو ريسك دو ديفورماسيون de l'ordre donné. Donc on a vu le nombre de niveaux parcourus par ce dernier. Donc difficulté de trouver les responsables compétents dans tous les domaines. شكون عندنا هاد لا ستركتور خاصنا تكون عندنا دي ريسبونسابل كومبيتون يعني ناس مثلا في الداكسيون ادمينستراتيف نجيبو ناس كتفهم في الادمينستراسيون، في الكوميرسيال نجيبو ناس كتفهم في الكوميرسيال، في التكنيك نجيبو ناس كتفهم في لو تكنيك. يعني باش نقلبوا على دي ريسبونسابل كي سون كومبيتون في جميع لي دومين تيكون عندنا واحد الصعوبه ما نقدرش نلقاو دي ريسبونسابل كومبيتون في جميع لي دومين. اوكي دونك غادي ندوزو لا ستركتور فونكسيونيل. La structure fonctionnelle repose sur le principe de la spécialisation, c'est-à-dire les responsables ne peuvent intervenir que dans le cadre de leurs compétences. Donc les responsables ou les chefs de service ou les directeurs كل واحد ما يقدرش يدخل او ما يقدرش يعطي الاوامر الا في مجال التخصص ديالو. اوكي كيف قلنا في هذاك ليكزامبل ديال مثلا شيف كويزيني شيف ديال لي سيرفور بالنسبه للونتربريز اوتيليير. دونك دوزيام برانسيب هو لابسونس دو لونيتي دو كوموندمون. في الاول شفنا لونيتي دو كوموندمون يعني اي كل واحد عنده ان شيف ديريكت. لو شيف ديريكت عنده ان سوبيريور واحد اي انسي دو سويت جوسكو ديريكسيون جينيرال. وهنايا لو سيبوردوني peut recevoir les ordres de plusieurs chefs dans le domaine de leurs compétences. يعني أن واحد لو سيبوردوني واحد لومبلويي يقدر ياخذ بزاف ديال الأوامر من بزاف ديال لي شيف ولكن كل واحد على حسب مجال ديال التخصص ديالو. Donc la délégation du pouvoir à des responsables fonctionnels. Le supérieur peut transmettre l'autorité à un subordonné et il peut s'intervenir lorsque des problèmes sont posés. دونك هنايا العكس ديال الاولانيه اللي قلنا ان لا ديليغاسيون دي بوفوار بالنسبه لا بروميير ستركتور دونك كنعطيوه لي طاش كنعطيو لا طاش مثلا لو سوبوردوني يقوم بها ما كندخلوش ليه في هذيك لا طاش مي كنتحملوا حنا المسؤوليه ديال الريزولتا ديال ديك لا طاش دوفون نو سوبيريور. هو كيتحمل المسؤوليه قدامنا حنايا دونك وحنا كنتحمل المسؤوليه قدام لو سوبيريور ديالنا. اوكي و باغ كونطخ هنايا لا كنعطيوه مثلا هذيك لي طاش يقوم بها وكنوقفوا معاه في مثلا الا كان عندنا شي مشاكل في هذيك لا طاش
باش نحلوا المشاكل. اوكي دونك وهذه هاد لا ستركتور كنشوفوها كيخدموا بها بزاف لي زاتولي دو كونفيكسيون ولا دو مينويزغي او لا مهم دي زوزين يعني المصانع. دونك نقطع من هذيك الاولانيه، نقطع من هاد الستركتور الاولانيه. هنا ادوبتيوها مثلا ان ليزون. عندنا واحد لو شيف اتوليي، عندنا في هاد الاتوليي دي سبيسياليست كل واحد التخصص ديالو، سبيسياليست انتروتيان، سبيسياليست ميثود، سبيسياليست طون، سبيسياليست كاليتي. وعندنا دي زوفريي، هادو اوفريي 1 و اوفريي 2 غير لي تبسيط، مي راه كاين عندنا غادي يكونوا بزاف ديال لي زوفريي. اوكي دونك هاد لوفريي 1 بور ريسيفوار دي زوردر من لو سبيسياليست انتروتيان في مجال التخصص ديالو، كذلك من لو سبيسياليست ميثود ممكن يعطيه امر في مجال التخصص ديالو اكسيتيرا. غادي نشوف